نتحدى اي واحد يديروا هذا العيد وما يبانش مشري من برا. وزيد نقول لكم خير من تاع برا، محمر وطايب زبدة دايب غير في ال four، واحد البنه. لازم تحتفظوا هذه الوصفة للعيد ان شاء الله. شوفوا المنظر برك واحد وهو يهضر، برق عينه ولا بوزلوف محمر سيهل ماهل وبنته كي العادة الهبل تاع الدنيا. الحاجة الاولى اللي نديروها نخدموا la marinade تاعنا. في récipient درت 6 مغارف كبار تاع الزيت، مغرف كبيرة تاع la moutarde، راس تاع الثوم اللي كنت درستو مليح. نزيد التوابل اللي درت فيهم توم بودره، بصل بودره، العكري، الكمون، فلفل الكحل، الثوم، شوية تاع الزعتره بهذه الطريقة، ملعقة صغيرة تاع العسل باش تعطينا هذيك التحميره الشابة. التوابل مكتوبين بالتفصيل تحت الفيديو، on sait jamais نسيت كش تابل. نخلط كلش ونحطو بجهة. نروح نحكم الراس تاع الزليف اللي كنت قسمته على اثنين بهذه الطريقة، بعد ما غسلته ونقيته ونشفته مليح، ندهن مليح la marinade لداخل. ثاني كنقسم هذاك اللسان باش تدخل فيه مليح la marinade، ونزيد ندير la marinade على كامل الراس بهذه الطريقة، وصلوها لكامل جهة الرقبة لداخل. وكيما شفتوا لداخل درت morceau تاع البصل، شوية تاع الرند، شوية تاع الزعتره، وغلقت عليها ونروح نطيبهم. وباين بلي راح نطيبهم في ال papier aluminium تاع وافا، papier cuisson تاع وافا كي العادة، اللي راح يخلوا لنا الزليف تاعنا يطيب دايب. غلفتو ب une couche تكون مليحة تاع ال papier cuisson، زدت غلفتو بالالومنيوم، وزدت درت له deux couches واحد اخرين تاع الالومنيوم، ما وريت لكمش. المهم لازم يكون مغلف مليح مليح. حطيته في سنيوه تكون غامقه، درت نصها بالماء ودخلته يطيب على 170 درجه. مده الطياب خليته انا من 4 سوايع حتى ل5 سوايع. بعدها نحيته وسقيته بهذيك la sauce اللي تلقاها، ودخلته يتحمر من الفوق حتى وين يدير لكم لون ذهبي شباب. قدمته في هاد les plats جدد تاع الالومنيوم تاع وافا، تسحقوهم بزاف نهار العيد. دورت les frites عليهم وحطيت هذاك الراس تاع الزليف وتقدموهم وبصحتكم.